اهتز حي طنجة البالية بمدينة طنجة قبل قليل على وقع جريمة قتل بشعة بعد إقدام شخص على قتل ابنه البالغ من العمر 7 سنوات وابنته البالغة من العمر 10 سنوات داخل منزله. وتفيد أولى المعطيات أن عناصر الأمن والشرطة العلمية عثرت على جثتي الضحيتين مدرجتين في الدماء، وإلى جانبهما الحجرة الكبيرة التي ضرب بها الجاني رأسي ولديه بطريقة بشعة. وكشفت مصادرنا أن الأب اعتقل في المحطة الطرقية ولاد زيان بمدينة الدار البيضاء مساء اليوم الاثنين بعدما دخل في شجار عنيف مع أحد المسافرين، وخلال مرحلة استنطاقه كشف الابن الثالث الذي كان يرافقه عن تفاصيل الجريمة البشعة التي ارتكبها والده في طنجة، إذ أوضح لعناصر الشرطة بالدار البيضاء أن والده قتل شقيقيه بطنجة. وفور تلقيها إخبارية عاجلة انتقلت عناصر الأمن بطنجة إلى منزل الأب المشتبه فيه لتعثر على جثتي الطفلين اللذين نقلا عبر سيارة إسعاف إلى مستودع الأموات. وتبين وفق معطيات أولية أن الأب وفور ارتكابه الجريمة البشعة غادر منزله بطنجة البالية في اتجاه الدار البيضاء رفقة طفله الثالث، فيما تشير المصادر إلى أن زوجته لم يتم العثور عليها رفقة الطفل الرابع. وقد فتحت مصالح أمن طنجة تحقيقاً عاجلاً لمعرفة مزيد من تفاصيل الجريمة.